السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا محبي ومشاهدي قناة مستر أبو زياد، ازيكم جميعا. النهاردة إن شاء الله هنشرح مراجعة نهائية للصف الثالث الإعدادي بالتوفيق جميع الطلاب. النقطة الأولى بتقول لك إيه؟ قال لك سالب 3 و4 تقع في الربع الإيه؟ بصوا يا شباب، المفروض إن أنا عارف تقسيمة الإرباع. أنا عندي الشبكة التربيعية لو إحنا فاكرين الكلام ده كله عبارة عن هنا كان محور السينات موجب وهنا سالب، وده محور الصادات فوق موجب تحت ايه سالب. الربع الاول والربع الثاني وده الربع الثالث وده الربع الايه الرابع. الربع الاول يتميز بالاشاره س موجب وصاد موجب. الربع الثاني يتميز بالاشاره السين سالب والصاد موجب. الربع الثالث يتميز بالاشاره السين سالب والصاد يا شباب سالب. الربع الرابع يتميز بالإشارة موجب وإيه وسالب. يلا مع بعضنا كده. هو بيقول لك إيه في السؤال دلوقتي؟ النقطة سالب 3 و 4 تقع في الربع. إيه ده؟ س سالب وصاد موجب الربع الإيه؟ التاني. خش على اللي بعديه 5 وسالب 2 تقع في الربع. إحنا اتفقنا الموجب والسالب الربع الإيه؟ الرابع. السؤال اللي بعديه مهم جدا وهو تعريف الانحراف المعياري. الجذر التربيعي الموجب لمتوسط انحرافات. اسمع كلمة انحرافات القيم يبقى الإجابة الانحراف المعياري. السؤال اللي بعديه بيقول لك إذا كان زوج مرتب 4 وألف ينتمي لبيان الدالة ومديك الدالة حيث دالة السين بتساوي س زائد الواحد فإن أنا عايز قيمة ألف. عود نفسك على حاجة، لما يكون عندي زوج مرتب ينتمي لبيان الدالة كل اللي بعمله هقول له عندما س ب4 الدالة اللي هي صاد بكام يا شباب؟ بألف. يعني هشيل السين احط مكانها 4 واساوي الدالة بالالف. طب يلا ها السين اهي بكام؟ ب4 زائد 1 بتساوي 5 يبقى الف بكام؟ ب5. يبقى اقول له عندما س بألف الدالة بألف، عندما س ب4 الدالة بألف، 4 زائد 1 هيساوي 5 يبقى قيمة الألف بكام؟ ب5. السؤال اللي بعديه بيقول لي يا شباب إذا كانت س زائد 3 و6 تقع على محور الصادات. طالما النقطة تقع على محور الصادات يبقى الجزء السيني المسقط الأولاني بصفر. يعني هساوي س زائد 3 بكام يا بابا؟ قال لي بصفر. ماشي، ادي س زائد 3 بتساوي كام؟ صفر. وادي التلاتة من ناقص يبقى قيمة السين بكام يا شباب؟ بسالب ايه؟ 3. حد عنده مشكلة؟ السؤال اللي بعديه إذا كانت صاد تتناسب طرديا مع س وكانت صاد ب6 عندما س ب3. أنا عايز قيمة صاد عندما س ب5. السؤال هنا قال لي اوجد علاقة؟ لا يا مستر. قال لي اوجد ثابت التناسب؟ لا يا مستر. يبقى كده هو عايز تناسب. طب التناسب الطردي شرطة بتساوي شرطة. صاد 1 صاد 2 س 1 وس 2. أما التناسب العكسي اقول له صاد 1 صاد 2 والناحيه الثانيه س 2 س ايه 1. هنا قال لي طرديا يبقى 1 2 1 2. الصاد 1 ب6 والصاد 2 هو عايزها. السين 1 بكام؟ ب3. اما السين 2 بكام يا شباب؟ ب5. اعمل المقص. انا محتاج صاد 2 5 في 6 على التلاتة يبقى قيمة الصاد بكام؟ ب10. في حد عنده مشكلة؟ خش على اللي بعديها. الوصل الحسابي للقيم. الوصل الحسابي شرطة كسر مجموعهم على عددهم. اجمع وعد 1 2 3 4 5 يبقى مجموعهم على عددهم اللي هو كام؟ 5. خش على السؤال اللي بعديه. الدالة مديك دالة كسريات الحدود. انا عايز اعرف من الدرجة الايه. انا عشان اجيب درجة الدالة باخد اعلى اس للرمز بعد ما اختصر الدالة ابسط صورة. هنا الحمد لله الدالة مبسطة فاعلى اس هنا اس كام؟ 4. يبقى دي من الدرجة الايه يا شباب؟ الرابعة. جميل. السؤال اللي بعدين الاسئلة مهمة جدا. الف على 3 هتساوي ب على 4 بتساوي فإن 4 ألف ناقص 3 ب زائد 5 بكام؟ أنا هعوض بنسبة كل رمز. المفروض أعوض بالقيمة بالميم ولكن ده سؤال اختر فمش مستاهل أعوض بالميم. فأقول له إن الألف هتساوي 3 ودي نسبة والب بتساوي 4 ودي نسبة. أعوض شيل ألف وحط مكانها كام؟ 3 يبقى 4 في 3 ناقص 3 في
4 زائد الخمسة هيطلع الإجابة كام؟ 5. صعبة؟ يبقى الألف نسبتها يا جماعة ب3 والب بكام؟ ب4. ننتقل إلى السؤال العاشر ومعانا كده يا شباب. إذا كانت النقطة 5 و3 تقع على محور السينات، تقع على السينات، يبقى الجزء الصادي بصفر، يبقى 3 - بصفر، ودي العين بالموجب، يبقى العين بكام يا بابا؟ ب3. يبقى أنا هساوي الجزء ده بالصفر وودي بموجب العين بكام؟ ب3. خش على السؤال ده مهم جدا. أنا محتاج المدى، والمدى لمجموعة من القيم هو أكبر قيمة ناقص أصغر قيمة. يجي في الامتحان يقول لي الفرق بين أكبر قيمة وأصغر قيمة يسمى المدى. يسمى الإيه يا شباب؟ المدى. طب أنا محتاج المدى، أكبر قيمة 23 وأصغر قيمة كام؟ 5. يبقى ده ناقص ده يطلع لي 8. إيه السؤال اللي بعديه؟ بيقول لك إذا كانت س على الص بتساوي ع على ل بتساوي تلت. إيه ده؟ نسبة بتساوي نسبة بتساوي نسبة، فإن قيمة س زائد 2 ع على ص زائد 2 ل. دي يعتبر خاصية الخمسة. الخاصية الخمسة كانت بتقول إيه لو إحنا متذكرين؟ لما نسبة بتساوي نسبة بتساوي نسبة، والقيمة اللي هو عايزها طالما البسط زي المقام في اللي عمله في البسط عمل زيه في المقام، فالإجابة إحدى النسب. يعني إيه؟ هنا س وهنا ص، هنا زائد وهنا زائد، فوق 2 تحت 2. ايه ده؟ يعني النسبة الأولى زائد 2 في النسبة الثانية، فالإجابة بتساوي إحدى النسب اللي هو مين يا شباب؟ تلت. يبقى لما ألاقي البسط شبه المقام اللي هيجرى في البسط يجرى زيه في المقام، فالإجابة إحدى النسب اللي هو بيساوي كام؟ تلت. زي الفل. تمام. قال لك إذا كانت ن س ب5، كلمة ن يعني عدد عناصر المجموعة س 5 عناصر. وقال لك ان ن س في ص ب10، يعني الضرب الديكارت بكام؟ ب10. انا محتاج ن ص 2، يعني عدد عناصر ص في ص. طب يبقى انا محتاج اجيب عدد عناصر ص واضربها في نفسها كام مره؟ مرتين. طب لما ن س ب5 وضربهم ب10، يبقى ن ص الواحده بكام؟ قال لي ب2. ايه ده يا مستر؟ مديك عدد عناصر السين ومديك الضرب الديكارتي وعايز الصاد، اقسم 10 على 5 2، يبقى الصاد فيها كام عنصر؟ عنصرين. انا محتاج بقى ن ص 2، يبقى هضرب 2 في 2 بكام؟ ب4. صعب الكلام يا شباب؟ تمام. تعالوا بقى معانا كده السؤال اللي بعديه مهم جدا، اللي ابسط مقاييس التشتت هو المدى. المدى ابسط مقاييس ايه يا شباب؟ التشتت. أما الأهم والأدق والأوسع انتشارا هو الانحراف المعياري. أما المدى يعتبر أبسط وأسهل وأسرع مقاييس التشتت. الربع المتناسب مديك 1 2 3، يبقى الربع نفرض إن هو س، حطها على شكل تناسب، شرطة هتساوي شرطة، 4 على 12 16 على السين، واعمل المقص. إذا كانت 3 أ بتساوي 4 ب، أنا عايز أ إلى ب، كل رمز بيجيب نسبته من اللي قصاده، يبقى الألف نسبتها ب4، الحمد لله أ ب4. الب نسبتها ب3، يبقى الب بكام؟ ب3، يبقى أ إلى ب 4 إلى 3. السؤال اللي بعديه مهم جدا. إذا كانت ن س ب2 ون ص 2 ب9، أنا عايز عدد عناصر س في ص. إيه ده؟ ن عد عدد عناصر س 2 وعدد عناصر ص 2، يعني ص في ص ب9، اجيب عدد عناصر ص الواحده باخد جذر 9 يطلع لي 3. ايه ده يا مستر؟ يعني مديك هو عدد عناصر الصاد 2، يبقى الصاد الواحده جذر 9 3. ايه ده؟ يبقى عندي ن س ب2 ونون ص ب3، يبقى الضرب الديكارت ليهم 2 في 3 بكام؟ ب6. السؤال ده مهم جدا. الثالث المتناسب يبقى السين رقم 3 لو الكميات فردية تناسب متسلسل، كميات زوجية تناسب عادي خالص. طب تعالى كده، الثالث المتناسب للعددين 3 و6، يبقى ايه ده؟ يبقى 3 و6 وس، 3 كميات اهو، يبقى متسلسل، يبقى شرطة بتساوي شرطة، 3 على 6 واللي انتهي بيه ابتدي بيه 6 على السين واعمل مقص. تاني، انا مديك كميتين وعايز الثالث المتناسب، يبقى ده تناسب ايه يا شباب؟ متسلسل، مش تناسب عادي، ده تناسب ايه يا بابا؟ متسلسل. يبقى 3
على الستة، واللي انتهي بيه ابتدي بيه 6 على السين واعمل مقص. السؤال اللي بعديه مهم. إذا كانت س ص بتساوي 7 فإن ص تتغير مع مين؟ اتفقنا طالما الرمزين مضروبين في بعض يبقى تتناسب عكسي وليس طردي. س في ص طالما الرمزين هنا مضروبين عكسي يبقى السين عكسي مع ايه؟ مع الصاد، يعني السين تتناسب مع 1 على الصاد والصاد تتناسب مع 1 على السين، يبقى صاد يتغير طرديا مع مين؟ 1 على السين. في مشكلة؟ طيب اللي بعديه زوج مرتب بيساوي زوج مرتب. قلنا في حالة تساوي زوجين مرتبين أنا بقسم الصفحة نصين واحنا فاكرين أ زائد 3 هتساوي -2 وب ناقص 1 بتساوي كام؟ 4. معادلة بقى ودي بالايه؟ بالناقص، يبقى الألف هتساوي كام يا شباب؟ -2 ناقص 3 ب-5. ب ناقص 1 ب4 ودي بالموجب يبقى الب بكام؟ ب5. عندي الألف والب يبقى مجموعهم -5 زائد ال5 يطلع لي 0. يبقى في حالة الزوجين المرتبين متساويين هقسم الصفحة نصين، هساوي الأول بأول والتاني بالإيه؟ بالتاني. تمام. خش بقى على سؤال رقم 21 من أسئلة الجبر. بيقول لي هنا إيه؟ إذا كانت ن س 2 ب4 يعني عدد عناصر السين 2 4 عناصر. إيه ده؟ دايما لما ألاقي س 2 على طول خد الجذر. ده عدد عناصر س في س، يبقى السين الواحدة فيها كام عنصر؟ عنصرين. ماشي، يبقى ن ص ينفع اجيبها؟ يا مستر، لان ضربهم الديكارت ب6 س ب2 يبقى الصاد قال ب3. ايه ده؟ ن ص بكام يا مستر؟ ب3. يبقى ن ص 2 3 في 3 بكام؟ ب9. تاني يا شباب هنا معانا ن س 2 ب4 هاخد جذرها تطلع ب2، يبقى ن ص الواحدة 6 على 2 3. الصاد عدد عناصرها كام عنصر؟ 3 عناصر، يبقى ن ص 2 3 في 3 بايه؟ قال لي ب9. في أي مشكلة؟ جميل. بصوا مع بعض كده. إذا كانت 3 أ على 5 ب بتساوي نص فإن أ على ب طالما بسط مقام اعمل مقص. 2 في 3 ب6 هتساوي 1 في 5 ب5 ب، يبقى 2 في 3 ب6 هتساوي كام يا شباب؟ 5 ب. كل رمز بيجيب نسبته من اللي قصاده. أ نسبتها ب5، الب ب6، يبقى كام على كام؟ 5 على ال6. السؤال اللي بعديه مهم جدا. دالة السين ب7 دالة ثابتة مهما غير في السين الدالة ثابتة ب7. دالة ال7 زائد دالة -7. ايه ده؟ دالة ال7 ب7 زائد دالة -7 برضه فوق بكام يا ابني؟ ب7. 7 زائد 7 14. محدش ينسى مهما عوض جوه الدالة تنزل بكام؟ ب7 بقيمتها اللي هي هنا اللي هي قيمة الدالة نفسها. السؤال ده مهم جدا. إذا كانت س مجموعة الاتنين دي مجموعة، أنا عايز س 2. معنى س 2 يعني ضرب ديكارتي س في س، يعني مجموعة الاتنين في مجموعة الاتنين تساوي قوس مجموعة وزوج مرتب. محدش ينسى قوس مجموعة يا شباب وزوج ايه؟ مرتب. كام وكام يا شباب؟ 2 و2. هضرب س 2 ضرب ايه؟ ضرب ديكارتي. اللي بعديها 26. اذا كانت صاد اللي بيقول لي تتغير طرديا مع س. طالما صاد وس طرديا يبقى لازم الصاد والسين يكونوا يا اما مجموعين مع بعض، يا اما مطروحين من بعض، يا اما بعيد عن بعض، يا اما مقسومين على بعض. ما ينفعش يتضربوا في بعض خالص. طب تعالى، أنا علاقة من دي تمثل تغير طردي. طب تعالى هنا، أول حاجة قال لك س صاد، س في صاد ده كده عكسي. ارمي خلاص ماليش دعوة بيه، ده عكسي. صاد بتساوي 3 ناقص السين. يا مستر ده تغير طردي، بس مين مع مين؟ صاد مع ال3 ناقص السين كلها، لأن ثابت التناسب هنا ب1. يبقى هل دي صاد مع السين طردي؟ لا. أجي على رقم 4 أعمل مثلا مقص، أدي س في صاد عكسي. اما دي لما اجي اعمل فيها مقص 5 في س مع نفسها في الطرف اليمين هتساوي 3 في ص مع نفسها في الطرف الشمال، يبقى ده تناسب ايه؟ طردي. ص مع مين؟ مع الس. يبقى بالتالي هعمل المقص 5 في س لوحده 3 في ص لوحدها. اللي بعديها الدالة ح وح
قال لك مديك دالة خطية من الدرجة الأولى تمثل دالة خطية. دي عشان تبقى دالة خطية إيه اللي يحصل يا شباب؟ ما ينفعش الألف تكون بصفر. ليه؟ لأن الألف بصفر بقت دالة ثابتة، يبقى الألف دي هتاخد جميع الأعداد الحقيقية ما عدا الصفر. يبقى ألف تنتمي لح فرق الصفر اللي هي معناها ح ستار، اللي هي مجموعة الأعداد الحقيقية ما عدا الصفر. اللي بعديها النقطة دي تقع في الربع الرابع، وتديك اختيارات عايز قيمة السين. طب يا مستر طب أعمل إيه؟ قال لي هعوض عن السين بأي رقم من هنا. ما مميزات الربع الرابع؟ الربع الرابع تميز بموجب وسالب، يبقى لازم س تكون موجب وصاد تبقى سالب، يعني الجزء ده يطلع موجب وده يطلع سالب بعد ما اعوض. طب لو السين هنا مثلا بتلاتة، 3 ناقص 3 صفر، لا ده لا موجب ولا سالب ما ينفعش. س مثلا باتنين، 2 ناقص 3 سالب 1 ما ينفعش. س مثلا طب معايا هنا لو س مثلا بواحد زي ما اتفقنا، عوض كده 1 ناقص 3 يطلع سالب 2، لا انا عايزها موجب، يبقى س بكام يا شباب؟ ب4. ليه؟ 4 ناقص 3 موجب 1 ادي موجب، 2 ناقص 4 هيطلع لي سالب 2 يبقى سالب، يبقى موجب وايه؟ وسالب. يبقى س قيمتها ب4 لانها تحقق الربع الرابع. خش على السؤال اللي بعديه. الدالة دالة السين، خلاص يا شباب، س تربيع ناقص قوس س ناقص 3 الكل أس 2 من الدرجة الإيه. معانا كده نركز مع بعض. هنا يا مستر القوس ده لما هيتفك هيطلع منه 3 رموز ب3 أسس، المفروض س أس 2 س أس 1 س أس 0. طب ما هو س تربيع ناقص س تربيع هيروحوا مع بعض، يبقى أعلى أس هنا أس كام؟ 1، يبقى من الدرجة اللي يا شباب الأولى. السؤال اللي بعديه مهم جدا على فكرة. إذا كانت س عبارة عن مجموعة 1 و2 وصاد عبارة عن مجموعة 0، أنا عايز نون س في صاد. إيه ده؟ ده نون يعني عدد، يعني هعد العناصر. طب عدد عناصر السين في عدد عناصر الصاد، السين فيها كام عنصر؟ عنصرين، والصاد فيها كام عنصر؟ 1، يبقى 2 في 1 بكام يا شباب؟ ب2. خش بقى على السؤال اللي بعديه معانا كده يا شباب. تمام. الوسط المتناسب. السؤال ده الوسط المتناسب بين 3 و27. عشان اجيب وسط المتناسب انا هطبق القانون. الوسط المتناسب ما قاليش الموجب ما قاليش السالب، يبقى لازم احط الموجب والسالب. وسط متناسب، الوسط المتناسب بيساوي موجب او سالب جذر 3 في 27 يطلع موجب او سالب كام يا شباب؟ 9. الانحراف المعياري للكميات 5 5 5. والله الانحراف المعياري بيقيس ايه؟ قال لك التشتت. طب ما الارقام متساويه، يبقى هل في تشتت؟ طبعا لا، يبقى الانحراف بيساوي كام؟ 0، يعني سيجما بتساوي كام؟ 0، والمدى كمان بيساوي 0، والتشتت ب0 لان القيم متساويه. إذا كان أ على ب بتساوي ج على د بتساوي م حيث ن ده ثابت التناسب، أنا محتاج أ في ج على ب في د. طب تعالى يبقى هفرض الفرضية اللي إحنا خدناها قبل كده إن أ بتساوي ب م والجيم د م. أهي أ بب م والجيم بدال إيه يا شباب؟ م. أعوض شرط الكسر، شيل أ حط ب م في شيل الجيم حط د م، ومقامك بدال زي ما هو. ما اقدرش اخد عامل مشترك وعندي ضرب، لازم اضرب وبعد كده اخد اسحب العامل الايه؟ المشترك. طب تعالى ب في د قال لك ب د. تمام. وميم في ميم بميم اس 2، والمقام ب د ده يروح مع ده يبقى ميم اس كام؟ 2. السؤال اللي بعديه. اذا كان مج لو مجموع س ناقص س بار اس 2 ب 36 و عدد القيم 9، أنا عايز الانحراف المعياري. الانحراف بيساوي الجذر التربيعي المج اللي هو 36 على النون اللي هو العدد 9، بالآلة الحاسبة يطلع لي كام؟ 2. السؤال اللي بعديه من الأسئلة المهمة جدا. بيقول لك إذا كان ص تربيع زائد 4 س تربيع بيساوي 4 س ص، فإن الصاد والسين إيه علاقتهم ببعض؟ تغير طردي ولا تغير عكسي؟ معايا يا شباب كده ونركز مع بعض. طب تعال اول حاجه بدل ما ادخل دي جوه بالناقص واحللها انا هعمل ايه؟ هجري على الرمز ابو اعلى اس سواء كان للصاد او للسين. الصاد اس 2 اعلى اس اهي، اخد الجذر بتاعها جذرها صاد زائد
الجذر هنا 4 س تربيع جذرها 2 س. ايه ده يا مستر؟ ده الصاد والسين بعيد عن بعض يعني مجموعين على بعض، يبقى ده تغير طردي. طب لو كان الصاد والسين مضروبين في بعض يبقى تغير عكسي. يبقى هجري على اعلى اس الرمز صاد واعلى اس الرمز ايه س، واجذر صاد واجذر السين بعيد عن بعض طردي مضروبين في بعض يبقى عكسي. إذا كانت جميع المفردات متساوية في القيمة اللي يحصل يبقى سيجما بصفر. سيجما بصفر. اللي هو الانحراف المعياري بكام يا شباب؟ بصفر. محدش ينسى اللي هو انحراف المعياري بصفر، اللي هو المدى برضه كمان بصفر. العلاقة التي تمثل تغيرا عكسيا بين المتغير س وص. عكسي ده جميل جدا، يبقى الرمز س في ص مضروبين في بعض. خلاص كده يتضربوا في بعض عكسي. طب ص بيساوي 5 س ده عكسي؟ لا طردي. الصاد والسين بعيد عن بعض. الصاد بيساوي 5 س، لا ده طردي. ايه ده؟ ده الصاد بتساوي 5 على السين، فلما السين هتروح الناحية التانية مقسومة هتروح بالضرب، يبقى تغير ايه؟ عكسي. الدالة الخطية المعرفة بالقاعدة دي ص بتساوي 2 س ناقص الواحد يمثلها خط مستقيم يقطع محور الصادات. يقطع الصادات السين بصفر. يا عم يساوي السين بصفر، يبقى الصاد بكام يا شباب؟ بسالب واحد، يبقى صفر وسالب واحد. يقطع صادات السينات بصفر، يقطع السينات الصادات بصفر. من مقاييس التشتت المدى والانحراف المعياري. السؤال اللي بعديه بيقول لك إذا كانت دالة من المجموعة س لصاد يبقى السين مجال والصاد مجال مقابل، ودايما المدى مجموعة جزئية من المجال المقابل. المجال ايه يا رجالة؟ المقابل. يبقى السين مجال والصاد مجال مقابل، يبقى المدى جزئية من مين؟ من صاد. خش بقى على بداية مراجعة الهندسة. بعض الأسئلة الهندسة مهمة جدا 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 معانا. بيقول لي هنا يا شباب إذا كانت ألف عبارة عن 5 و7 والب 1 وسالب 1، أنا عايز منتصف ألف ب. أنا عشان أجيب إحداثي منتصف قطعة مستقيمة هعمل إيه يا شباب؟ قال لي هستخدم القانون عادي خالص، قوس فاصلة شرطة مقامك 2 شرطة مقامك 2 اجمع السين واجمع الصاد. 5 زائد الواحد و7 زائد سالب واحد اللي هي معناها ناقص ايه؟ الواحد. ده بالآلة الحاسبة هيطلع 3 وده بالآلة الحاسبة برضه هيطلع 3. قال لك إذا كانت ظا 3 س بيساوي جذر 3 حيث س زاوية حادة. ده توضيح. أنا محتاج قيمة السين. اتفقنا اللي جنب النسبة اللي هو الظا بنزله زي ما هو، بما أن 3 س بتساوي. طب أنا محتاج قيمتها كزاوية، أقول له شيفت تان جذر 3 بالآلة. شيفت يا شباب تان جذر 3. في ناس حافظاها إن هي بتساوي 60. أنا محتاج السين مضروب هيروح بالإيه؟ بالقسمة. يبقى السين 60 على 3 هتساوي كام يا بابا؟ هتساوي 20. صعب الكلام؟ تمام. بص معانا هنا قال لك ميل المستقيم 20 يا شباب. خش بقى على السؤال اللي بعديه بيقول لك ميل المستقيم العمودي على المستقيم المار بالنقطتين كام وكام؟ سالب 1 و2 و0 و5. طب انا محتاج يا شباب، انا محتاج اجيب ميل المستقيم العمودي. يبقى انا هجيب ميل المعطى اللي هو فرق الصادات على فرق السينات شرط الكسر. 5 ناقص ال2 على 0 ناقص سالب الواحد اللي هو معناها ايه يا شباب؟ موجب ايه؟ 1. يبقى ميل المستقيم بيساوي شرط الكسر فرق الصادات على فرق السينات 5 ناقص 2 على 0 ناقص سالب 1 يعني موجب 1. يطلع الإجابة 3. ده أنا مش عايز ده، أنا عايز العمودي. يبقى غير وشقلب. ايه ده يا مستر؟ اغير ايه؟ هنا موجب هيبقى سالب. شقلب يا حبيبي، مقامك 1 شقلب يبقى 1 على 3. يبقى انا بعمل ايه؟ بجيب من المعطى العمودي غير وايه؟ وشقلب. خش بقى على السؤال اللي بعديه. المستقيم الذي معادلته اهي، من راجل مديك المعادله زي الفل. يلا معاك يا شباب. قال لك كده يقطع المستقيم الذي معادلته اهي، يقطع من محور السينات جزءا طوله قد ايه؟
طب قال لي يقطع محور السينات، الافضل هنحلها بدماغنا، يبقى الجزء الصادي بصفر. يلا اشطب على الجزء الايه الصادات بتاعك. تمام، يبقى لك معادلة 2 س ناقص 10 بتساوي صفر، ودي السالب 10 بالموجب يبقى 2 س بتساوي 10، ثم ودي الاتنين بالقسمة يبقى الس بكام يا شباب؟ ب5. يبقى احنا كل اللي احنا عملناه ده قال لك يقطع محور السينات يبقى الصادات بصفر، اشطب مع الصاد وحلها معادلة. اللي بعديها بيقول لك إذا كان ج س بتساوي نص حيث س زاوية حد. أنا عايز س، مش أنت عايز السين؟ شيفت الساين نص، شيفت ساين بالآلة إيه نص، يطلع السين ب30. سؤال سهل جدا ومهم. قياس أ ب75 وجابه بتساوي جتا إيه جيم. إيه ده الجابه طلعت بتساوي الجتا جيم. احنا اتفقنا امتى الجا بتساوي الجتا؟ لما يكون مجموعهم 90 درجة. امتى الجا هتساوي الجتا؟ لما يكون مجموعهم يا شباب 90 ايه درجة. طب الراجل مديك الالف ب75، انا محتاج الب، يبقى هطرحها من مين؟ من ال90، زاويتان متتمتان. حاصل ضرب ميلي مستقيمين متعامدين، الإجابة -1، لأن ميم 1 في ميم 2 بيساوي -1، ده شرط التعامد. أما شرط التوازي إن يكون الميلين متساويين. يلا مع بعض بقى كده خش على السؤال ده. مثلث أ ب ج قائم الزاوية في ج. ماشي، أنا عايز جتا أ جتا ب. جتا أ جتا إيه يا شباب؟ ب. طب يلا مع بعض، هروح أجيب الضلع أ ب من عند عمك فيثاغورس، من أ ب من فيثاغورس، الجذر التربيعي حط في النص زائد ربع ده وربع ال8 وربع ال6 يطلع أ ب ب10. عوض، عايز جتا جتا. طب جتا أ، الجتا بتقول مجاور على وتر، الألف مجاورها 6 والوتر 10، في بينهم في الجتا ب، الجتا ب مجاور 8 والوتر 10، يبقى 8 على 10 اضربهم في بعض يطلع الإجابة 48 جزء من 100. اتفقنا؟ يبقى الجتا مجاورة على وتر. اللي بعديها في الشكل المقابل، من المستقيم لام مديك رسمة، أنا محتاج الميل فمحتاج كام نقطة؟ نقطتين على الأقل. طب المستقيم ده قطع محور الصادات، يبقى النقطة دي عبارة عن إيه يا شباب؟ قال 0 و2، 0 وكام؟ و2. يبقى النقطة الأولى عبارة عن 0 وكام؟ و2. طب تمام. النقطة التانية قال لي عبارة عن إيه يا شباب؟ عبارة عن -3، -3 وصفر، -3 وكام وصفر. بقى عندي نقطة وعندي نقطة، أجيب الميل؟ شغال. الميل شرطة كسر، فرق الصاد على فرق السينات، أقول له إيه؟ 2، أو أقول له 0 ناقص ال2 على -3 ناقص 0. 0 ناقص 2 على -3 ناقص 0 يطلع لي 2 على 3. صعبة؟ يبقى أنا جبت النقطة دي عبارة عن إيه؟ عبارة عن 0 و2، وهنا -3 و0. اللي بعديها جاء زاوية بتساوي نص، أنا محتاج هنا هنزل الزاوية زي ما هي، بما أن السين زائد ال5 أهي هتساوي شيفت الساين نص يطلع ب30، ودي بالناقص يبقى السين بكام؟ ب25. السؤال اللي بعديه مهم جدا، بيقول لك دائرة مركزها نقطة الأصل اللي هو 0 و0 وطول نصف قطرها 3، يعني النق بكام؟ ب3، فإن أي نقطة من دول تقع على الدايرة. إيه ده؟ ما هو نصف القطر هو البعد ما بين المركز وأي نقطة على الدايرة. يبقى أنا هعمل فكرة السؤال إيه؟ إن أنا هجيب البعد بين الصفر وصفر وأول اختيار، وصفر وصفر وتاني اختيار وتالت اختيار ورابع اختيار، لازم الإجابة تطلع بكام؟ ب3. هنجرب مع نفسي كده، البعد بين النقطة 0 و0 و1 و2 مش هيطلع 3. أجرب ال0 و0 والنقطة -2 وجذر 5 بالآلة اللي هو قانون البعد، هيطلع 3 اللي هو جذر كبير زائد في النص قوس أس 2 قوس أس 2 اطرح س واطرح الصاد يطلع ب3، يبقى الإجابة مين؟ -2 و3. طب خش على اللي بعديها في الشكل المقابل، بديك أ ب ج مثلث قائم الزاوية. جميل. إيه ده؟ هو متساوي الساقين، ده قائم ومتساوي الساقين، يبقى عرفت إن الب والج ب45. عايز ظجيم، ظجيم يعني ظ 45 تان 45 بكام يا شباب؟ ب1. مهم جدا السؤال ده. البعد العمودي، البعد العمودي بين المستقيم ده وده، السؤال لازم يجي في الامتحان. البعد العمودي
تمام، هعمل ايه؟ مديك معادلة في صاد ناقص 3 بصفر، ودي التلاتة بالموجب يبقى قيمة الصاد بتلاتة. طالما الصاد بتلاتة يبقى السين مش موجودة، يبقى قيمتها بصفر، يبقى السين بصفر. ودي الاتنين بالناقص يبقى الصاد بتساوي سالب اتنين، يبقى السين بتاعتها بصفر. البعد العمودي بعد عادي خالص، جذر قوس أس اتنين زائد قوس أس اتنين، اطرح السين صفر ناقص صفر، واطرح الصاد تلاتة ناقص سالب اتنين يعني موجب اتنين، بالآلة الحاسبة يطلع لي 5. يبقى كلمة البعد العمودي أنا بجيب قيمة الصاد في الأولى وأجيب قيمة الصاد في التانية، يبقى الجزء السين بصفر. او يديك هنا س وس، فهجيب السين يبقى الصادات هي اللي بايه؟ بصفر، وهجيب البعد عادي خالص. من المستقيم الذي معادلته، الله، دي معادلة فرعية مش عامة، لأن احنا اتفقنا المعادلة العامة عبارة عن ص بتساوي م س زائد الجيم، دي معادلة العامة. أما احنا هنا في حاجة تانية خالص، قال لك دي معادلة فرعية، يبقى الميل بيساوي ايه؟ شرط الكسر سالب معامل السين على معامل الصاد، سالب معامل س على معامل ص، يعني سالب الاتنين على سالب تلاتة، يطلع لي 2 على 3. خش على الورقة الرابعة والسؤال رقم 15 في الهندسة. البعد بين بعد يبقى بالقانون، البعد بين رجالة بالقانون، الجذر التربيعي زائد في النص قوس أس اتنين قوس أس اتنين، اطرح السين واطرح الصاد، 3 ناقص صفر وصفر ناقص سالب 4 يعني موجب 4، يطلع 5. إذا كان المستقيمان ده وده متعامدين، مهم جدا أنا محتاج كاف، طالما متعامدين يبقى هشتغل بالميل، هجيب ميل المستقيم الأولاني م واحد سالب معامل س على معامل ص، سالب واحد على واحد بسالب واحد. من المستقيم التاني اهو يا مستر، التاني هيبقى سالب الكاف اللي هو سالب معامل س على معامل ص اللي هو الاتنين، يبقى يطلع سالب كاف على الاتنين، هساويهم ببعض. ايه ده؟ استنى، ده المستقيمان متعامدين، قال لي هثبت الميل اللي فيه المجهول الرمز اللي هو سالب الكاف على الاتنين، وبيساوي اهو غير وشقلب الموجب السالب يبقى موجب واحد على واحد. تاني انا جبت م واحد اهي بسالب واحد معايا رجاله، وجبت م اتنين بسالب كاف على اتنين، والله لو كانوا متوازيين هساويهم ببعض الميلين واعمل مقص. الميلين هنا متعامدين، المستقيمين متعامدين، هثبت الميل اللي فيه المجهول اللي هو سالب كاف على الاتنين معانا اهو معايا كده، هثبت الايه الميل اللي فيه الرمز المجهول هو الكاف، واقول يساوي اغير وشقلب، هنا كان سالب واحد الميل، يبقى هنا السالب او موجب وشقلب واحد على واحد واعمل مقص، اتنين في واحد على الاتنين باتنين، يبقى السالب الكاف باتنين، انا محتاج كاف بالموجب، السالب هنا مضروبة تروح بالقسمة، يبقى الكاف بسالب ايه؟ اتنين، سالب كاف باتنين، ودي السالب للاتنين يبقى الكاف بايه؟ بسالب اتنين. اللي بعديها معادلة المستقيم الذي يمر بدي ويوازي محور الصادات، الله، حالة التوازي ما ينفعش اقول بصفر، وكلمة معادلة يا شباب زي ما اتفقنا يبقى رمز بيساوي عدد، رمز وعدد. طب يوازي محور الصادات يبقى لازم السين تساوي السين هنا، يبقى الإجابة س بتلاتة. معادلة يوازي الصادات يبقى السين بتساوي السين، طب لو يوازي السينات يبقى الصاد بتساوي الصاد، هنا يوازي الصادات يبقى السين بتساوي كام؟ 3. 2 في ساين 30 بالآلة في تان 60 يطلع لي الإجابة. معادلة المستقيم اللي هيمر بدي لسه قايلها ويوازي محور ايه يا شباب؟ الصادات. ايه ده؟ هنقول السينات، يبقى الصاد بيساوي الصاد، يبقى الإجابة صاد بتساوي سالب ايه؟ 3. في أي مشكلة؟ خش على اللي بعديها. إذا كان المستقيم اليمين هما متوازيين، طالما متوازيين ساويهم ببعض واعمل مقص، هساوي ميل ده بميل ده واعمل مقص. طب لو متعامدين قلت هثبت اللي فيه المجهول وغير وشقلب. المستقيم الذي معادلته اهي، دي معادلة عامة وليست معادلة فرعية، خلاص يا شباب، معادلة عامة، ص بتساوي 3 س زائد ايه؟ الأربعة. يقطع من الجزء الموجب
لمحور الصادات اسمع كلمة جزء موجب ومسيرك من موجب طوله، اسمع كلمة طول لازم يطلع بالموجب. ايه ده؟ دي معادلة عامة. يبقى الميل هو معامل السين، والجزء المقطوع من الصادات اللي هو معامل ايه؟ اللي هو الحد المطلق. طب يا عم انا مش فاهم القانون يا مستر، اعمل ايه؟ عادي يا حبيبي، يقطع من الجزء الموجب من محور الصادات يعني السلاك بصفر، ارمي السين في الزبالة، يبقى الصاد بتساوي كام؟ 4. يبقى قيمة الصاد ب4. وطالما قال لك طول لازم يبقى بالموجب، مفيش طول بسالب، يبقى الإجابة 4 بالموجب. معادلة المستقيم الذي يميل بواحد ويمر بنقطة الأصل. الميم بواحد ماشي، الأصل يعني الجيم هنا بصفر، مفيش جيم. أنا هشتغل على المعادلة العامة اللي هي بتقول ايه؟ ص بتساوي م س زائد الجيم. قايل لك الميل بواحد اهو قدام عينك اهو، ويمر بنقطة اصل يعني الجيم بصفر، يبقى المعادلة شكلها ايه؟ ايوه سمعت الناس بتقول ها؟ ايوه صح، ص بتساوي واحد س، يعني ص بتساوي كام في الاخر؟ س. ص بتساوي كام يا شباب؟ السين. طالما هيمر بالاصل يبقى الجيم بصفر. ايه السؤال اللي بعديه؟ قال لك إذا كانت معانا هنا س وصاد قياس زاويتين متتمتين، وكان جا س بتلاتة على 5، يبقى جتا صاد. معنى السين والصاد متتمتين يبقى جيب الأولى بيساوي جيب تمام التانية، يعني جا س تساوي جتا صاد بتلاتة على 5. خش بقى على السؤال اللي بعديه معانا يا شباب. الخط المستقيم الذي معادلته اهي بيساوي صفر يقطع من الجزء الموجب لمحور الصادات. ايه ده صادات؟ يعني الساد بصفر، ارمي دي في الزبالة. يبقى هعمل معادلة صاد ناقص 5 بصفر، وادي السالب 5 بالموجب، يبقى الصاد بكام؟ ب5، يبقى الطول ب5. طب طلع بالسالب يبقى برضه الطول ب5، الطول بالموجب وليس بالسالب. الجيم 6 وسالب 4 هي منتصف القطعة دي. يا عم ارسم، مش هتخسر حاجة لو رسمت. هنرسم اهو معانا اهو يا شباب معايا الالف ب، الالف 5 وسالب 3، والجيم في النص 6 وسالب 4. انا محتاج الب. ايه ده؟ ايه ده الب نقطة طرف قطعة مستقيمة. هفرض ان هي س وايه وصاد، هفرض ان هي س وصاد. اللي في النص هكتبها زي ما هي 6 وسالب 4 بيساوي قوس شرطة مقام 2 فاصلة شرطة مقام كام؟ 2. اجمع السين واجمع الصاد، 5 زائد السين وسالب 3 زائد مين؟ الصاد اهو. يبقى انا كل اللي احنا عملناه دلوقتي، كل اللي احنا عملناه يا شباب ان انا رسمت عادي خالص اهو. تمام، رسمنا النقطة في النص هنزلها زي ما هي واقول يساوي واطبق القانون. الزوجين بيساوي بعض، اقسم الصفحة نصين، 5 زائد السين على 2 بتساوي 6. احنا كده اهو قسمنا الصفحة نصين. 5 زائد السين على 2 بيساوي 6، وسالب 3 زائد الصاد على 2 بيساوي سالب 4. الاتنين مقسومة هتروح بالضرب، 2 في 6 ب12. 5 زائد السين تنزل، ودي من ناقص يبقى كام؟ 12 ناقص 5 7. نفس الكلام هنزل بسط سالب 3 زائد الصاد بتساوي 2 في سالب 4 بسالب 8. السالب 3 هتروح بالموجب، يبقى الصاد بسالب 5. السؤال اللي بعد الأسئلة مهمة جدا. بيقول لك أ ب ج مثلث قائم الزاوية في ب، ومديك أ ومديك الب، عايز الب ج. ميل ب ج عبيطة جدا. ليه؟ هجيب مين المعطى أ ب؟ معنى إنه قائم الزاوية يعني ب زاوية إيه؟ قايمة 90 درجة يعني عمودي. هجيب مين المعطى أ ب؟ فرق الصادات على فرق السينات. 4 ناقص سالب 2 و4 ناقص سالب 2، 1 ناقص سالب 1، أو سالب 2 ناقص 4 وسالب 1 ناقص 1 يطلع ب3. ده من المعطى كام؟ 3. أنا عايز من العمودي أ ب، يبقى من ب ج العمودي عليه غير وشقلب. هنا 3 يبقى العمودي الموجب يبقى سالب، مقامك 1 يبقى كام؟ تلت. العمودي غير وشقلب. أ ب ج قائم الزاوية في ب، يبقى 90 درجة. ما تفكرش، طالما الب 90 درجة يبقى الألف والجيم متتمتين، يبقى جا ألف بتساوي جتا جيم. في حالة جمعهم الإجابة 2 من أي واحدة، يا إما 2 جا ألف أو 2 جتا جيم. يبقى في الجمع الزاويتين هنا الجا والجتا وهم متتمتين، جمعهم لأن هم بيساووا بعض، يبقى يا إما 2 جا ألف يا إما 2 جتا
ج، والإجابة 2 جت يا شباب ج. خش على اللي بعديها اهي، بعد النقطة 3 وسالب 4 عن محور السينات. طالما قال لي كلمة بعد ما اقولش صفر. بعد النقطة عن السينات باخد القيمة المطلقة للصادات، يعني باخد الصاد بالموجب تطلع بكام؟ ب4. بعد عن الصادات باخد القيمة المطلقة للسينات، يعني السين برضو بالموجب. إذا كان المستقيم الذي إليهما هم متعامدين واحنا سايلين، هثبت الميل رمز وأقول يساوي غير وشقلب، السالب يبقى موجب وهعمل إيه؟ هشقلب 3 على 2 وأعمل مقص. إذا كان يا شباب قال لي هنا ميل أ ب عمود على ج د، سؤال مهم جدا، متعامدين وميل الأولاني بصفر، يبقى ميل التاني ما هو عمود عليه، يبقى غير وشقلب. لما ده ميل ده بصفر يبقى العمود عليه غير معرف. يا عم اهو اكن مقامه 1 يا بابا، غير وشقلب يبقى سالب 1 على الصفر، يبقى مقامك صفر، يبقى الإجابة غير معرف. طالما المستقيمين متعامدين وواحد بصفر يبقى إجابة التاني العمودي غير معرف، والعكس صحيح، لو غير معرف يبقى التاني عمودي، لأن ده هيوازي محور السينات أما ده يوازي محور الصادات، وطالما الاتنين يبقى متعامدين. 2 ج س ب1، سؤال مهم جدا، أنا محتاج السين الأول خلص من الاتنين، مضروبة هتروح بالقسمة، يبقى الجاسم بتساوي 1 على الاتنين يعني نص. أنا محتاج السين أقول له إيه؟ شيفت الساين النص، تطلع س بكام؟ ب30. طبعا احنا خدنا مراجعة شاملة على الجبر والهندسة خاص بالصف الثالث الإعدادي. أتمنى التوفيق لجميع الطلاب، ويا ريت نذاكر ونركز، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.